بسم الله الرحمن الرحیم. یا من ارجوه لكل خیر و آمن سخطه عند كل شر. یا من یعطی الكثیر بالقلیل. یا من یعطی من سأله. یا من یعطی من لم يسأله و من لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت. وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا النعماء والجود يا ذا المن والتام. حرم شيبتي على النار.